الله على العدو. اسيو وك، خليك اسيو، خليك ارقاله من فوق. ها القم يا ابنك. كندر بشتقن وعطى. تعال بينج 140 يلعن ام الحالة. لعن امي لا ادخل مايك مع امك بالسرير. يلعن ام هاني يا شيخ ولد الكلب يا اخي، اقول لك الله يلعن ام تدري مين، الله يلعن ام صالح. صالح يا اخي اسكت خلاص، ازعاج يا اخي. انت فعل ذي اللي جرستنا فيها. فعلها. اي يلا روحوا. هاي في سكر بوجه الباب. روح. ما في روح انا يا عيال. كس امك كس امك كس امك. تهزونا يا ريت تسمعني. فك يا راعي البوم فك. يا ربي يا ربي. صالح مسكتك وش ذا؟ معك كار ماسك كذا يا عمري. خش فعل يا راعي البوم، تكفى خش فعل. طلعت. المخطف اللي معنا. لا تفعل فك تفعيل. والله لا فعل. يلعن ام الصمله يا عمري. والله انه noob. كفو. لا تطلع. خلاص كل زق، انا اللي العب. ناظر bomb. امسك الزاوية بنفسجيه، امسك الزاوية بنفسجيه عشان تناظر bomb. ايوه يا ربي والله العظيم لو ما تسكت ها بلعك زبي. عندك VTOL تكفى عنك، تكفى عندك ال VTOL. خلاص خليك يا شيخ. الله يلعن ام ال VTOL. انت ما تسكت، اللي زعجني فيها. انت تتحرك لو انك ماسك تتحرك. قوة ديو. Sit down يا ديوس. Sit down يا ديوس. Sit down يا ديوس. الله يسب نفسه. Sit down يا ديوس. Sit down يا ديوس. Sit down يا ديوس. يا اخي والله العظيم. Assets identified. We need to keep them intact. صالح ترى انت صاير غبي من بعد التحديث والله العظيم، انا ملاحظ. شيخ كس امكم يا شيخ، اللي في ال team واللي ضد. UAV entering the AO. Bomb planted on Bravo. Defusing. اي فعل ابوي خلاص راح. الله يلعن امك يا هاني يا حمار يا هاني، والله انك اي مو بشد هاني مرتب. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB. يا رب ما اسمعك، يا رب ما اسمعك، يا رب انك تسد حلقك، يا رب انك تسد حلقك. Bomb rendered safe. Nice one. اما ما يموت. القم يا هطف، القم يا هطف. يما ما يموت، يما ما يموت. الله يلعنك يا الهطف. Search and destroy. Asset locations confirmed. يا عيال شوف شلت حمير، والله انا حمير. فعلت قدامك. عليك امك يا ولد الجواده. شلت واحد فراق يا اخي هذا المسكين. يا اخي لا تسب يا ذا، لا تسب. اي لا تسب يعني مو بقوة دي، تفهم؟ يا اخي لا تسب يا اخي، عيب يا اخي عيب. ما تربيت. كس امه كس امك يا اخي عيب. كس ام امك يا اخو القحبه انت. لا ما يقول لك، على السب انت مسوي تدافع عليه، عيب تدافع عليه. خله ابن القحبه تدافع عليه، خله ما يعرف يسولف، خله. يا القحبه يا اخي كنا فهد، والله اللي كنا فهد. راح ابلغ، راح ابلغ. مستاهل كذي انت القحبه. بس امك يا شيخ. راح لا تكفل على شرف امك الحين المهاجر. والله العظيم لا تكفل كس امك. اقول اسكت انت يا اخي، شرف امك. كس امك يا قحبه. قصص لا جرجر امك بزبي. افقع كس امك يا ولد القوار. يا رجال والله لا تجر امك. عاد امك ملعونة. عرق في كسها، اخلي عرق في كسها. يا رجال امك ملعونة. يا ولد القحبه. ليه شايف نفس امك؟ يا رجال امك ملعونة. ركزوا بال game، اخر round ضدكم اثنين، ركزوا بال game لا حد يسب. يا اخي بس الهطل. على زبي يا اخو القحبه امك.